قعدت وهسه جاي احضر مكيج للمدرسة. Wake up to reality. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله بمقطع جديد وبحلقة جديدة، ورمضان كريم ينعاد علينا وعليكم، بس ما ينعاد علينا، بس هو ينعاد عليهم، بس يا هم هذولا ما ندري. انت اسكت، انت اسكت، اسكت. شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم بخير وبصحة وبعافية وسلامة. ورجعنا وياكم مقطع جديد وبحلقة رمضانية جميلة، وإن شاء الله تحبوها. عبالكم انساكم برمضان؟ ابد والله. بدون لا نطول بالمقدمة، خلينا نبلش بالمقطع. هلا، اليوم راح اشارككم روتيني اليومي بيوم رمضان. وجه الحصيني، استغفر، الزم لسانك رمضان. ايه، خلينا نشوف يا، حتى نسيت اسمه، متعود على الحصيني. راح اضطر ارجع لقبك القديم ورا ما يأذن الاذان، فلازم اختار لك لقب مناسب بيك ويليق لك، مناسب الواحد وجهه بالطول، وجهه مبوز. ها، شوشة. حلو حلو حلو، لقب مناسب وكلش مناسب، اثنيناتهم وجههم بالطول ومبوز. ثانيا يا شوشة، عندي سؤال، انت ليش مطلع كتفك منها؟ ادري انت تريد تراوين استعراض اجسام، لا حبيبي، انت قاعد تراوين استعراض عظام. انا اعرف السبب اللي مخليك مطلع كتفك، بس خليني هادئ ولازم لساني ما دام رمضان. خلينا نشوف روتيننا اليومي. طبعا اول ما قعدت من النوم قعدت كلش عطشان، فشربت مي على مود اسد عطشي. ادري هسه انت قاعد تفتح تاير لو قاعد تشرب مي؟ ايش قاعد تفر بحلقك؟ ترى وينك واحد يشرب مي برمضان اول ما يقعد؟ وبعدين فرشت اسناني مثل ما اوي عيني، سمعتوا يفرش اسنان؟ والله لو فرشهم بالعالي هم احسن. باوع لي، انت لا راح تبقى رجال ولا راح تبقى مرة نفس ما انت تريد. انت خرية، بالمعنى الصريح خرية. هسه انت تفرج بس عاصر وجهك ليش؟ عندك ضرطة وتريد تفلته قدامي؟ والله شايفين لما يعصر وجهه معانا وجهه مال عكس والكاتني، يعني هسه انتم لاقي لكم شاب بالعالم اذاناته بالمقلوب؟ وبعدين قمت اقرا كتاب تنمية ذاتية مثل ما جاي تشوفون، وها هي. انت المفروض ما تروح تقرا على كتاب على التنمية الذاتية، انت المفروض تعالج نفسك لان عندك مشك بالشخصية. اخ يا رب، بيك بخس صايم لو ما ايش وقت يأذن يا انا والله اني امسك لساني في التصوير، ولا والله لو ما في تصوير. اعطيك بعض الكلمات اللي راح اخليك تستغرب من وجودها في معاجم اللغه العربيه. اقضوا وياي روتيني اليومي بيوم الجمعة. اي والله خوش فكرة يا قاضي الحوائج، اقضى عليه. والله هو احنا المفروض ما نقضي وياك يوم الجمعة، المفروض احنا كل شكل نقضى عليك، بس ما نقضى عليك لا بالنعال ولا بالصوندة، لا، نقضى عليك بالليفة. هذا ذا كلفون عليه مهمة قتل، ما اروح اخذ وياه اي سلاح، لان حرام استعمل ضد سلاح، لا، استعمل ضد دركسونه، ارشه برشه الا اخليه يتمرطع بمكانه. طبعا اول ما قعدت من النوم ردت اشرب مي، بس بعدين ذكرت انه الحسين عليه افضل الصلاه والسلام مات من المي عطشان، فانا غيرت رايي وما شربت. لا شافك الحسين ابا عبد الله بجه، هذا يوم الجمعة اللي انت بيه. ثانيا يا مطي، المفروض تشرب المي وتذكر امام الحسين وآل بيته الاطهار واصحابه اللي قتلوا بالطف، مو تعوفه يا مطي. وطبعا اكيد بعدين رحت اصلي على مود الله يغفر لي ذنوبي كالعاده، وايضا كذلك دعيت انه الله يوفقني بحياتي ويوفقكم انتم همين، وان شاء الله الله يستجاب دعواتي هاي. اذا انت دعيت انك والله ما يوفقنا ولا يستجاب دعائك، انت وين قاعد تصلي على الشربايه؟ ادري بيبيت المرة ايش قد ايش كبرها ما مسوي سوايتك لك، مقرم انت بيتكم غرقان، وين تصلي على الشربايه؟ يا ناس، اريد ان واحد يفهمنا هذا الانسان ايش بيه. ادري امه لما كانت بصغره مراضعته ابسلوت، ماكو انسان هيك. هسه تروح ترجع القمصان مال اختك، لا هسه تيجي كتلك بالنعال. اعتقد ان اعتقادي صار صحيح، ان نسبة 100% امك لما كانت حامل بيك لو متنسية بمصنع مال قنادر لو متنسية بشوشع، ما تقبل على الاثنين. وهذا بنطرونك مقعد جاهل بحضنك وذاب عليه اسهال. ادري هي حتى الجهال تخاف تقعد بحضنك. معود روح اغسله. هلا، وشلون كان؟ مايكل جاكسون؟ استغفر الله رب واتوب اليك. من بوعت على وجهه، ذكرني بجاهل بمنطقتنا كان يشطف بزازين. قاعد اسوي الروتين اليومي، قعدت وهسه جاي احضر مكيج للمدرسة. اريد واحد يفهمني هذول اشباه الكلاب، ايش بيهم انشلبوا؟ يا ولد يطلع لي روتين اليومي روتين، والله دل على ابوكم لو حتى روتينكم اليومي. انه تعال انت صوتك كان باب مال ثلاجتنا يطلع بتالي الليل ويفضحك. لك لو احصل لي كلب بالشارع ومكي يطلع بانوث اكثر من عندك الا انت. عود يقلد النسوان، ادري ما تباوع على وجهك بمراية، قصتك كان هدد كمان مغيسل. لوحة أهدافي لسنة 2026. حلو، خلينا نشوف شنو لوحة اهداف طيبة. أول هدف كان ببالي إنه أتعلم سياقة. تم تحقيق أول حلم. واللي يريد يتواصل ويا شركتنا تخلص روحك من الدنيا، اكو حساباتنا جوا، تواصل وبالخدمة وانا دزك طيبة. انا المشكلة صادمني ضامن الجنة، هذا الانسان ضامن الجنة، واحنا مسلمين عبادة وصلاة وصوم وكل شيء نسوي، يمكن غلط واحد يدخلنا النار. هذا يدق لك كتف للقاع داخل الجنة. شلون هاي؟ يا ناس العالم قامت تتعاطى نعل، والله العالم قاعد تتعاطى نعل. يجيب لك شلون يتعاطى نعل؟ يجيب النعال ويموعه ويشربه، شرط مو نعال عادي، لا نعال داس عليه بعرور ما الطلي. هاي قبل لا تطب للعرس كاتبي لك لافتين: ما سابح ما طب للقاعة. تواليتات والحمامات ماكو، بيه الرمز ما يشتغلن ابد، ولك الريحة تنكمش بريد. بعد هذا المقطع لو قالوا لي روح ارقص يمهم شرف لي اذا اروح شمن باطات اخوي. والعشاء مال العرس اويلي تمن وكريستال، والمرقة مالتها دهن بريك. والله هذول مالك مشهم وخابر عليهم الدورية، بس مو دورية شرطة، لا دورية مال اطفاء. اطبلهم بمي، هذول الناس بالذات اذا توقع عليهم قطرة مال مي يندمجون، واذا عرقون يتبلك نفط. حبيبي برشلوني. استغفر الله رب، شنو هاي؟ العباس ابو فاضل، هاي لو تطلع لي بالحلم قبل ابو العاي روح بدون لا افكر. والله وجهك بذاك الفيديو ارحم بألف مرة، هنا انت شو مسويه؟ وانه جايبه قواطم طلعتها بالفيديو، متاكد رايح على ابو الاسواق القواطم مطيها ببلاش من الخرعه مالته، حتى فلوس ما اخذ من عندها، يريد بس يفك منها. يموت ببرشلونة وانا مدريدي لكن بغير العيون. ما نعرفه يبا، ما نعرفه، ما نعرفه يوه. هذا طلعت جايب القواطي ومسوي اعلان ببرشلونه، وبرشلونه طالبه منها تسوي اعلان، مش برشلونه دقه بالنعام. عليكم الله شوف هاي اللقطه، جت سحبت الشعار تريد تبوسه، باوعت عليه ما عجبه، سوت والنبره رجعت. الله الحمد لله والشكر، الف الحمد لله والشكر على نعمه العقل. والله هذول الناس، احنا حاليا بشهر رمضان، المفروض هذا الشهر نغير بيه انفسنا، بس هنا احنا العالم نشفط بيه. احنا هذول الكائنات عندنا بدال الفطور، بدال لا يفطرون بمي، لو يبدون فطورهم بمي، لا يبدون بشفط بنزين. وهسه حاليا ما ادري صار اكو mix مال قنادر بين ايران وبين امريكا، ما اعرف هسه ايران علينا ويانا. ايران شكو دولة عربية زربت بيها ايران، قصفت السعودية، قصفت عمان، قصفت الكويت، قصفت قطر، قصفت شكو دولة لها علاقة باللغة العربية قصفتها. الف الحمد لله والشكر، الله يفك كل هاي المشاكل ويفك اسر كل واحد بهذا العالم بجاه هذا الشهر الفضيل، ويقضى على حصيني واولاد الحصيني، ويقضى على التيك توك كله، ويقضى على العراق، ويقضى على. وبس هنا وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله شباب استمتعتوا وضحكتوا ان شاء الله بهاي الحلقة، وان شاء الله رمضان كريم علينا وعليكم ويدوم علينا بالصحة والعافية ان شاء الله. وكان وياكم جوست العراقي، واشوفكم في فيديو جديد، في امان الله.